السلام الله عليكم اصدقائي ومتتبعي قناه سكولا طب. اليوم غنديروا اول حصه في الكاي دي ليكتور ديال ارب اومو الباج 72. اذا هنا غنحاول اننا نقراو باش نتعلموا مزيان. اذا كال بور هو العنوان ديالنا. اذا غادي نبداو ان شاء الله جو ديكوفير ولكن بعد فاصل ثم نواصل. إذا غنبداو على بركة الله. جو ديكوفير Je كوفير découvert تيلي Tilly se se cache cache la la tête tête dans dans les les cheveux cheveux de de Sarah. Sarah. Il Il a a un peu peu peur. peur. Il n'aime Il n'aime pas n'aime pas traverser traverser cette cette grande grande avenue. avenue. احنا دابا قرينا كلمة قرينا مو دابا نقراو بلي فراس. تيلي Tilly se cache se cache la tête la tête dans les cheveux dans les cheveux de Sarah. de Sarah. Tilly se cache Tilly se cache la tête la tête dans les cheveux de Sarah. dans les cheveux de Sarah. Il y a un peu peur. Il y a un peu peur. Il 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 n'aime pas traverser Elle n'est pas traversée. cette grande avenue. C'est grand avenue. Très bien. تيلي se cache la tête يعني تيلي كيخبي الراس ديالو dans les cheveux de Sarah كيخبيهم في الشعر ديال سارة. Il a un peu peur هو خايب واحد شوية. Il a un peu peur خايب واحد شي شوية. Il n'aime pas traverser ما كيبغيش يدوز عليه. Cette grande avenue هذه هي حاجة زوينة كبيرة. صافي قريناها مزيان. إذا نعاود آخر مرة غادي نقراها باش الدراري يسمعوها مزيان. Tilly se cache la tête dans les cheveux de Sarah. Il a un peu peur. Il n'aime pas traverser cette grande avenue. مزيان. إذا نمشيو للكيستيون نيميرو 1. Et dans question numéro 1, je m'entraîne. Coche la case quand tu entends le son E. هذه كتقرا E. هذه كتقرا E. وهذه E. وهذه E. وهذه E. إذا عندهم même son ولكن في l'écriture différent. L'écriture différent. وفي le son عندهم même son كنسمعوهم بحال ولكن في كتابة ما كنكتبوهمش بحال ما كنكتبوهمش كيف. دابا قالوا لينا كوش لاكاز نديرو كروة ولا العلامة في لاكاز كون tu entends le son. ملي غادي نسمعو لو سون نديرو لاكاز. اذا هذا سميت هذا ها Chauffeur. cheveux. Cheveux. Les cheveux فين سمعنا E. cheveux فين سمعنا les cheveux E سمعناها في الاولى. اذا الاولى غادي نديرو كوش. غادي نمشيو للثانيه. هذه شنو هي؟ هذه ميني فين سمعناها في الاولى الثاني ميني فين سمعنا او
ميني في لاكاز الاولى نديرو كوش في لاكاز الاولى. تري بيان. غادي نجيو هنا سميت هادي جو نو. جو نو فين سمعنا او جو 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 نو. اذا سمعنا لاكاز الاولى جو نو. تري بيان برافو عليك. اذا غادي نمشيو للاكزرسيس نيميرو 2. إذا دوزيامون كولوري. كولوري غنديرو ياش كولورياج. غادي نديرو ولونو tous les mots جميع الأسماء dans lesquels tu entends e. إذا غادي نلونو كاع الأسماء هادوك اللي كنسمعو فيهم e. هنايا غادي شنو دو. سمعنا دو ياك. إذا غنديرو ليها ماشي كاينه هي كاينه ولكن واش سمعناها او دو كاينه عندها او دو. اذا غنديروا ليها كولورياج. غادي نديروا لها كولورياج. نديروا لها كولورياج. اذا هي غادي نديروا لها كولورياج. غادي نمشيو عند دوزيام ايماج اون طورتو. اون طورتو. سمعتي اه ما سمعناش اه. اذا ما غنديروا ليهاش كولورياج. ان بنو. ان بنو سمعتي اه بنو كاينه اه. ان بنو بنو لو بنو كاينه سمعتي اه اه. سمعتي ولا ما سمعتيهاش؟ انا ما سمعتيهاش. نمشيو ان اف. ان اف سمعتيها نديرو ليها كولورياج. كيهمش المهم حنا درنا لها كولورياج. عندنا اون سيريز. سيريز سمعتي او سيريز ما سمعتيش او. ان شوفال. شوفال سمعتي اه شوفال. اذا نديرو ليها كولورياج. ان شوفال سمعناها نديرو ليها كولورياج. غادي نمشيو ان فو روج. ان فو روج سمعتيها كاينه فو. ان فو روج هي نديرو ليها كولورياج. ان فو روج. تري بيان. دابا نمشيو لاخر كلمه اللي سميتها اون بوجي. اون بوجي سمعتي اه بوجي ما سمعتيش. اذا هادشي اللي عندنا. اذا بنو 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 كاينه فيها اه بنو اه نو بنو حتى هي غنديرو لها كولورياج لانها حتى هي كنسمعو اه بنو بنو. تري بيان. اذا بارك علينا سالت الحصه ديالنا اليوم. موعدنا في حصه قادمه ان شاء الله. خليناكم على خير. تبارك الله عليكم. ونمشيو نعاودو نقراو الاخر مره لو تيكست ديالنا. اذا لو تيكست ديالنا تيلي se cache la tête dans les cheveux de Sarah. Il a un peu peur. Il n'aime pas traverser cette grande avenue. Tilly se cache la tête dans les cheveux de Sarah. Il a un peu peur. Il n'aime pas traverser cette grande avenue. Cette grande avenue. Merci beaucoup pour votre attention et à la prochaine, Inch'Allah. Salam alaikum.